يا أمير المؤمنين، ما هو أصعب شيء على الإنسان؟ هل هو الموت؟ يقول لا والله. هل هو المرض يا أمير المؤمنين؟ يقول لا والله. ما هو أصعب شيء على الإنسان؟ يقول فراق الأحبة. كل احنا فاقدين أعزاز على قلوبنا. ها نتأسى بمصائب أهل البيت عليهم أفضل الصلاة والسلام. بويا رحت عنا نعتب عليك، نقعد سوا ونجيب طاريك. بويا يا بويا بويا مو مال نوم، اقعد اقعد اقعد. بويا مو مال نوم، اقعد نحاجيك. بويا انت تمرنا لا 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 نمر بيك. والله يا قبرك تجينا ما يخليك، يا داير المحل وين العزاز، شن البيت اظلم نور طاف يا ابويا. وبونا الجان يزهي بوجه بالبيت، مو طبعه ولا شفنا يجاف. وين الأمور المحلة، وين الجان خيمتنا من هلا يا ابويا. والله.